السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نديرو الكسكس. الكسكس هو معروف يعني بصراحة عالميا، هو من الشهيوات المغربية واللي معروف به بالمغرب بزاف. بصراحة اليوم غادي نديرو الكسكس بالخضر. غادي نديرو واحد المجموعة ديال الخضر، وكل واحد يدير اي نوع من الخضر اللي كيعجبو هو، ماشي مشكل. غادي نحتاجو لهذا الكسكس هذا واحد 500 غرام ديال لحم الغنم. نقدروا نديروا لحم الغنم، نقدروا نديروا لحم البقر، نديروا لحم الدجاج، ماشي مشكل. غادي نديروا واحد نصف كيلو ديال السميد الرقيق ديال النوع. انا كيعجبني يكون سميد رقيق، تجي الحبة ديالو ملي كتفور تجي الحبة ديالو مزيانه، ما كيجيش غليظ. كنحتاجو كذلك واحد جوج ديال البصلات يعني مشنفات. كنحتاجو واحد جوج ديال الطماطم طحنتهم في آلة كهربائية وصفيتهم، من بعد طحنت معاهم واحد شي شوية ديال القرعة الحمراء بحال هادي، طحنتها معاها باش تعطيني ديك la sauce خضرا زوينة. كنحتاجو كذلك واحد جوج ديال اللفت، ديروا اللفت الطويلة اولا المكركبه اللي بغيتو. كنحتاجو كذلك واحد 4 ديال الجزرات قطعناهم على في الطول بحال هكا. انا بصراحة ما كنحيدلوش اللب ديالو، كنخليه لانه بصراحة كيكون هو مفيد، ما كلاش حتى الا كان هاد الجزر يعني طري باقي يلاه يعني جديد. انا عي كنغسلو مزيان وكنحيدو غير هاد الراس من هنا وهاد الراس من هنا صافي، وكنقطعو على جوج. كنحتاجو كذلك القرعة الحمراء، يعني كنحتاجو تقريبا واحد نصف كيلو. كنحتاج واحد الربيطه ديال الربيع ما بين القزبر والمعدنوس. كنحتاجو كذلك واحد 3 ديال الكورجيطات يعني القرعة الخضراء la courgette. كنحتاجو الزيت، زيت المائدة. كنحتاجو الملح، كنحتاجو السمن، واحد المعلقة كبيرة ديال السمن. كنحتاجو واحد معلقه كبيرة ديال الكركم يعني الخرقوم. كنحتاجو واحد المعلقة صغيرة ديال الزنجبيل، ملعقة صغيرة ديال الابزار، واحد القبيصه قليله غير قبيصه ديال القرفه. هادو هما المكونات اللي كنحتاجو. كما قلنا الخضار كنديرو اي نوع بغينا، نديرو المكور، كنديرو كذلك معاه الحمص مرطب، نقدروا نديرو معاه الجلبانه، يعني نديرو اللي بغينا على حسب اللي موجود عندنا في الدار، ماشي مشكل. صافي دابا غادي نمشيو للطريقة ديال تحضير هاد الكسكس بالخضار. كناخذوا الزيت كنديروها في البرمة ديالنا، ومن بعد كنرميو عليها، نخليوها حتى تسخن، وكنديروا عليها اللحم باش يتشوك لينا. بعد ما تشوكا ليا اللحم غادي نحيدو وغادي ندير البصل، غادي ندير البصله، درت البصله باش تشحر ليا واحد شي شوية. دابا غادي نرد هذاك اللحم. غادي ندير التوابل. انا التوابل اللي درت هذا هو درت على حسب القياس اللي غادي نخدم به. غادي نخلي داك القرفه حتى من بعد. غادي ندير الكركم، غادي ندير السمن والملح، غادي نخلط مزيان باش هاد التوابل هادي كلها تمشي ليا في اللحم وتمشي ليا مع البصل صافي. ومن بعد غادي نضيف الطماطم اللي طحنا ونخليهم يتشحروا مزيان. هاد المكونات هادو يعني يديو ويجيبوا مع بعضياتهم. نقبلوا واحد شوية. خليت هذاك اللحم مع البصل والتوابل مع شي شوية ديال الطماطم درتها معاهم، خليتهم يتشحروا شي شوية. من بعد غادي نضيف ديك الطماطم كلها اللي بقات عندنا. ونخلط وصافي، ونخليهم يعني يغليو واحد الغليه مع بعضياتهم بحال هكا، يعني باش دوك التوابل كلها تدخل ليا في وسط اللحم، باش يجيني اللحم ديال الطعام يجيني بنين. صافي، من بعد عاد غادي نضيف الخضر. غادي نضيف الجزر واللفت، غادي نضيفهم في وسط مع هاد الطماطم واللحم اللي كيتشحروا، باش حتى هاد الخضر هادي تاخذ ليا ديك التتبيله. نخليهم واحد شي شوية، من بعد عاد غادي ندير لهم المرق، يعني ندير لهم الماء. الماء انا درتو تطاب، يعني ما كنمرقش الكسكس بالماء بارد باش ما يتشوكاش ليا، هاد اللحم مع الخضر. يعني ملي كيكونوا déjà داخل فيهم الطياب وكدير لهم الماء بارد، فاش بحال كيتجمع، لهذا غنديروا لهم الماء طايب. كندير ديك القبيصه ديال القرفه، انا كتعجبني هاد القبيصه ديال القرفه في الطعام. وغادي ندير المرقه الماء ديالي. الماء انا كما قلت لكم انا طيبته، يعني درتو طاب مزيان باش الا درتو على اللحم ما يتشوكاش، لان هو déjà داخل فيه الطياب، فما نحبسوش ديك الطياب ديالو. غادي نديرو الماء على حساب القياس اللي غادي يطيب ليا فيه الطعام، يعني يطيب ليا فيه المرقه الخضار ويطيب ليا الطعام، لانني انا غادي نفور الطعام على هاد المرقه هذه اللي غادي تكون تحت. صافي، غادي نحرك مزيان باش هذوك المكونات كلها تخلط بحال هكا مع بعضياتها. ما تبقى من الخضر غادي نديروهم يعني بالتتالي، لان عندنا القرعة الحمراء كطيب دغيا وحتى ال courgette هي كطيب دغيا، ف يعني حتى الاخر تفويره عاد غادي ان شاء الله نديرو ال courgette والقرعه الحمراء. دابا غادي نسد هذا، ندير الكسكاس ديالي الفوق ونخليه حتى تبدا تغلي ليا البرمة عاد باش ندير الكسكس. دابا نمشيو للمرحلة ديال اننا نصايب الكسكس. غادي ناخذ ديك السميده ديالي وغادي ندير لها الزيت بحال هكا باش نبسبسها، باش كنديروا هاد القضية ديال الزيت باش ما تلاصقوش لينا الحبات ديال الكسكس ملي كنكونوا كنديروا ليهم الماء، ملي كنسقيوهم بالماء ملي كيفوروا. داكشي علاش كنديروا ما نديروش بزاف ديال الزيت، يعني على قياس، غير فاش تبسبس. المهم غادي نحركها مزيان حتى دوك الحبات ديال السميد كلها تاخذ حقها ديال الزيت. صافي، السميده ديالنا صافي بسبسناها بالزيت، يعني درناها مرمغناها مزيان في الزيت. دابا غادي نكبها في الكسكاس لانه البرمة بدات تغلي والبخار بدا يطلع. ها هي البرمة بدات تغلي وشفتوا البخار، يعني دابا غادي نكبو غادي نخليوها تفور مزيان، يعني تقريبا واحد 20 دقيقة هكاك عاد نحيدوها. صافي، الكسكس ديالي دازت 20 دقيقة، غادي نحيدو تبخر مزيان، غادي نحيدو. ما تنساوش منين تخويو الكسكاس من الكسكس تغسلوه باش هذوك التقريبات اللي كيكونوا فيه يتحلوا، باش منين مرة اخرى نبغيو نديرو فيه الكسكس يتبخر لينا الكسكس بسرعة، ما يبقاوش مخنوقين من دوك التقيبات. دابا غادي نغسلو وعاد من بعد غادي نسقيو هذا الكسكس. غادي ناخذ ملعقة خشبيه وغادي نبقى نحلو بها هاد يعني السميده ديالنا، لان كتكون سخونة، نعاونو راسنا حتى تتولي شوية دافيه، ومن بعد نبدا نستعملو يدينا. انا خديت واحد الزلافه درت فيها الماء والملحه باش الملحة ديالي تذوب، باش ما تبقاش ليا هكاك حبات هكاك ملي نكونوا كناكلوا الكسكس كنبقاو نطيحوا في ديك الملحة هكاك، هي غليظة شوية. من بعد غادي نبقى نهز الماء ونبقى نسقي بها هاد السميده ديالي شوية بشوية، ما نديرش بزاف، ما نديرش يعني في المرة الاولى ندير بزاف، ندير شوية شوية وكنبقى ندير نفتل بحال كنفتل الكسكس هكا، نحس به باقي خاصو الماء ونزيد شوية بشوية بشوية بشوية. المرة الاولى ما كنكثروش الماء باش ما يجيناش يعني تجيناش السميده ديالنا معجنه، نديرو القياس لان مازال غادي نفورها ثالث مرة. حنا دابا فورنا المرة الاولى بالزيت. غادي نزيد واحد شوية مازال، كما قلنا غادي نبقى نديرو غير شوية بشوية حتى نحصلوا على يعني حنا يعني عيننا ميزانه، يعني كنبقى ندير وشوية بشوية عليا. كما قلنا باننا فورنا في المرة الاولى عيب الزيت، هذه هي ثاني مرة دابا غادي فاش غادي نرموها ثاني تفور، يعني نديروها في الكسكاس باش تفور. ومن بعد عاوتاني ملي تفور ثاني يعني يطلع عليها البخار وتفور مزيان ديك 20 دقيقة، نعاود نحيدها وندير لها نفس الطريقة بحال الطريقة اللي درت دابا، نعاود نديرها ثالث مرة. ما نكثروش كما قلنا الماء بزاف في الاول باش ما يتعجنش لينا ويجينا الكسكس ديالنا يجينا داير شارب الماء بزاف. صافي دابا ما غاديش نزيد له، صافي غادي نخليه يرتاح واحد شي شوية عاد باش نديرو في الكسكاس. صافي الطعام ديالي صافي غادي نديرو في الكسكاس باش يعاود يتبخر ليا ثاني مرة. كما قلنا غادي نبخروه 3 المرات، يعني خصو يتفور 3 المرات. صافي ونخليوه كما قلنا 20 دقيقة يعني يطيب. دابا غادي نرمي ال courgette، لان دابا درنا هذه اخر تفويره، ثالث تفويره، فخصني نرمي ال courgette باش طيب. ونرميو حتى هذه القرعة الحمراء نخليوها حتى اخر مرحلة عاد باش نرميها. ندير هاد القبيصه ديال القزبر المعدنوس. صافي حلينا هذا الكسكس بالملعقه باش دفاه واحد شي شوية لانه كيكون سخون بزاف، ما يمكنليناش نقيسوه بيدينا. وغادي نبقى نسقيه بهذاك الماء اللي درنا فيه الملح من قبل، هو باش كنخدموه حتى تنكملو. غادي نديرو نفس الطريقة اللي درنا في العملية الثانية، في التفويره الثانية، نبقى نديرو الماء بشوية بشوية ونبقى نفتل حتى تنحصل على الكسكس، يعني نحس بانه شرب ليا الماء وما محتاجش مازال الماء. صافي انا الكسكس ديالي صافي راه يعني خليته باش ارتاح واحد شوية من بعد ما درت له الماء، يعني حتى عرفت بان هذه ديال السميده ديالي صافي ما بقاش يحتاج الماء، خليته يرتاح شي شوية. دابا خصني نردو يفور. غادي ندير واحد شوية ديال البزار، تنبغي انا داك البزار يكون دائما في اخر لحظة كنضيفوه في الكسكسو باش نكونوا كناكلو كنحسوا بديك النسمه ديال البزار. الملحة درناها في الماء فاش كنا كنسقيوه، فما غاديش نديرها دابا. تايفور اخر تفويره، لان دي اخر تفويره درنا 3 تفويرات. فاش نحيدو في اخر تفويره غادي ندير ليه شوية ديال السمن باش تبقى فيه ديك النسمه ديال السمن في الاخير. دابا غادي نردو يفور. الكسكس ديالنا صافي ها وجد بعد ما فورنا اخر تفويره. درنا ليه شوية السمن لداك الكسكس. من بعد استفنا الخضر ديالنا، ياك كل خضرة حطيناها في جنب بحال هكا، ودرنا اللحم في الوسط. كنتمنى ان شاء الله ان هذه الطريقة اللي درت ديال الكسكس تعجبكم. هي بصراحة طريقه متداوله على الجميع، فكلشي المغاربة تقريبا تيعرفوا يديروا الكسكس. وكنتمنى لكم شهية طيبة، وان شاء الله نتلاقاو في شي شهيوه اخرى من شهوات عيد الاضحى. وخليت لكم الراحة والصحة والراحة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نديرو الكسكس. الكسكس هو معروف يعني بصراحة عالميا، ومن الشهوات المغربية واللي معروف به بالمغرب بزاف. بصراحة اليوم غادي نديرو الكسكس بالخضر. غادي نديرو واحد المجموعة ديال الخضر، وكل واحد يدير اي نوع من الخضر اللي كيعجبو هو، ماشي مشكل. غادي نحتاجو لهذا الكسكس هذا واحد 500 غرام ديال لحم الغنم. نقدروا نديروا لحم الغنم، نقدروا نديروا لحم البقر، نديروا لحم الدجاج، ماشي مشكل. غادي نديروا واحد نصف كيلو ديال السميد الرقيق ديال البنية. انا كيعجبني يكون سميد رقيق، تجي الحبة ديالو ملي كتفور تجي الحبة ديالو مزيانه، ما كيجيش غليظ. كنحتاجو كذلك واحد 2 ديال البصلات يعني مشنفات. كنحتاجو واحد 2 ديال الطماطم طحنتهم في آلة كهربائية وصفيتهم، من بعد طحنت معاهم واحد شي شوية ديال القرعة الحمراء بحال هادي، طحنتها معاها باش تعطيني ديك la sauce خضرا زوينة. كنحتاجو كذلك واحد 2 ديال اللفت، 2 ديال اللفت، ديروا اللفت الطويلة اولا المكركبه اللي بغيتو. كنحتاجو كذلك واحد 4 ديال الجزرات قطعناهم على في الطول بحال هكا. انا بصراحة ما كنحيدلوش اللب ديالو، كنخليه لانه بصراحة كيكون هو مفيد، ما كاينلاش. حتى الا كان هاد الجزر يعني طري باقي يلاه يعني جديد، انا عي كنغسلو مزيان وكنحيدو غير هاد الراس من هنا وهاد الراس من هنا صافي، وكنقطعو على جوج. كنحتاجو كذلك القرعة الحمراء، يعني كنحتاجو تقريبا واحد نص كيلو. كنحتاج واحد الربيطه ديال الربيع ما بين القزبر والمعدنوس. كنحتاجو كذلك واحد 3 ديال الكورجيطات، يعني القرعة الخضراء la courgette. كنحتاجو الزيت، زيت المائده. كنحتاجو الملح، كنحتاجو السمن، واحد المعلقة كبيرة ديال السمن. كنحتاجو واحد معلقه كبيرة ديال الكركم، يعني الخرقوم. كنحتاجو واحد المعلقة صغيرة ديال الزنجبيل، ملعقة صغيرة ديال الابزار، مزيان باش هذوك المكونات كلها تخلط بحال هكا مع بعضياتها. ما تبقى من الخضر غادي نديروهم يعني بالتتالي، لان عندنا القرعة الحمراء كطيب دغيا وحتى ال courgette هي كطيب دغيا، ف يعني حتى الاخر تفويره عاد غادي ان شاء الله نديرو ال courgette والقرعه الحمراء. دابا غادي نسد هذا، ندير الكسكاس ديالي الفوق ونخليه حتى تبدا تغلي ليا البرمة عاد باش ندير الكسكس. دابا نمشيو للمرحلة ديال اننا نصايب الكسكس. غادي ناخذ ديك السميده ديالي وغادي ندير لها الزيت بحال هكا باش نبسبسها، باش كنديروا هاد القضية ديال الزيت باش ما تلاصقوش لينا الحبات ديال الكسكس ملي كنكونوا كنديروا ليهم الماء، ملي كنبقى نسقيوهم بالماء ملي كيفوروا. داكشي علاش كنديرو، ما نديروش بزاف ديال الزيت، يعني قياس غير فاش تبسبس. المهم غادي نحركها مزيان حتى دوك الحبات ديال السميد كلها تاخذ حقها ديال الزيت. صافي السميده ديالنا صافي بسبسناها بالزيت، يعني درناها مرمغناها مزيان في الزيت. دابا غادي نكبها في الكسكاس لانه البرمة بدات تغلي والبخار بدا يطلع. ها هي البرمة بدات تغلي وشفتوا البخار، يعني دابا غادي نكبو غادي نخليوها تفور مزيان، يعني تقريبا واحد 20 دقيقة هكاك عاد نحيدوها. صافي الكسكس ديالي دازت 20 دقيقة، غادي نحيدو تبخر مزيان، غادي نحيدو. ما تنساوش منين تخويو الكسكاس من الكسكس تغسلوه باش هذوك التقريبات اللي كيكونوا فيه يتحلوا، باش منين مرة اخرى نبغيو نديرو فيه الكسكس يتبخر لينا الكسكس بسرعة، ما يبقاوش مخنوقين من دوك التقيبات. دابا غادي نغسلو وعاد من بعد غادي نسقيو هذا الكسكس. غادي ناخذ ملعقة خشبيه وغادي نبقى نحلو بها هاد يعني السميده ديالنا لان كتكون سخونة، نعاونو راسنا حتى تتولي شوية دافيه ومن بعد نبدا نستعملو يدينا. انا خديت واحد الزلافه درت فيها الماء والملحه باش الملحة ديالي تذوب، باش ما تبقاش ليا هكاك حبات هكاك ملي نكونوا كناكلوا الكسكس كنبقاو نطيحوا في ديك الملحة هكاك هي غليظة شوية. من بعد غادي نبقى نهز الماء ونبقى نسقي بها هاد السميده ديالي شوية بشوية، ما نديرش بزاف، ما نديرش يعني في المرة الاولى ندير بزاف، ندير شوية شوية وكنبقى ندير نفتل بحال كنفتل الكسكس هكا، نحس به باقي خاصو الماء ونزيد شوية شوية بشوية بشوية. المرة الاولى ما كنكثروش الماء باش ما يجيناش يعني تجيناش السميده ديالنا معجنه، نديروا القياس لان مازال غادي نفورها ثالث مرة. حنا دابا فورنا المرة الاولى بالزيت، غادي نزيد واحد شوية مازال كما قلنا، غادي نبقى نديرو غير شوية بشوية حتى نحصلوا على يعني حنا يعني عيننا ميزانه، يعني كنبقى ندير شوية بشوية عليا. كما قلنا باننا فورنا في المرة الاولى عيب الزيت، هذه هي ثاني مرة دابا غادي فاش غادي نرميوها ثاني تفور، يعني نديروها في الكسكاس باش تفور، ومن بعد عاوتاني ملي تفور ثاني يعني يطلع عليها البخار وتفور مزيان ديك 20 دقيقة، نعاود نحيدها وندير لها نفس الطريقة بحال الطريقة اللي درت دابا، نعاود نديرها ثالث مرة. ما نكثروش كما قلنا الماء بزاف في الاول باش ما يتعجنش لينا ويجينا الكسكس ديالنا يجينا داير شارب الماء بزاف. صافي دابا ما غاديش نزيد له، صافي غادي نخليه يرتاح واحد شي شوية عاد باش نديرو في الكسكاس. صافي الطعام ديالي صافي غادي نديرو في الكسكاس باش يعاود يتبخر ليا ثاني مرة. كما قلنا غادي نبخروه 3 المرات، يعني خصو يتفور 3 المرات. المكونات هادو يعني يديو ويجيبو مع بعضياتهم. نقبلو واحد شوية. خليت هذاك اللحم مع البصل والتوابل مع شي شوية ديال الطماطم درتها معاهم، خليتهم يتشحروا شي شوية. من بعد غادي نضيف ديك الطماطم كلها اللي بقات عندي هنا ونخلط وصافي، ونخليهم يعني يغليو واحد الغليه مع بعضياتهم بحال هكا، يعني باش دوك التوابل كلها تدخل ليا في وسط اللحم باش يجيني اللحم ديال الطعام يجيني بنين. صافي من بعد عاد غادي نضيف الخضر. غادي نضيف الجزر واللفت، غادي نضيفهم في وسط مع هاد الطماطم واللحم اللي كيتشحروا باش حتى هاد الخضر هادي تاخذ ليا ديك التتبيله. نخليهم واحد شي شوية، من بعد عاد غادي ندير لهم المرق، يعني ندير لهم الماء. انا درتو تطاب، يعني ما كنمرقش الكسكس بالماء بارد باش ما يتشوكاش ليا هاد اللحم مع الخضر. يعني ملي كيكونوا déjà داخل فيهم الطياب وكدير لهم الماء بارد فاش بحال كيتجمع، لهذا غنديروا لهم الماء طايب. كندير ديك القبيصه ديال القرفه، انا كتعجبني هاد القبيصه ديال القرفه في الطعام. وغادي ندير المرقه الماء ديالي. الماء انا كما قلت لكم انا طيبته، يعني درتو تطاب مزيان باش الا درتو عليه اللحم ما يتشوكاش، لان هو déjà داخل فيه الطياب، فما نحبسوش ديك الطياب ديالو. غادي نديرو الماء على حساب القياس اللي غادي يطيب ليا فيه الطعام، يعني يطيب ليا فيه المرقه الخضار ويطيب ليا الطعام، لانني انا غادي نفور الطعام على هاد المرقه هادي اللي غادي تكون تحت. صافي غادي نحرك واحد القبيصه قليله، غير قبيصه ديال القرفه. هادو هما المكونات اللي كنحتاجو. كما قلنا الخضار كنديرو اي نوع بغينا، نديرو المكور، كنديرو كذلك معاه الحمص مرطب، نقدروا نديرو معاه الجلبانه، يعني نديرو اللي بغينا على حسب اللي موجود عندنا في الدار، ماشي مشكل. صافي دابا غادي نمشيو للطريقة ديال تحضير هاد الكسكس بالخضار. كناخذوا الزيت كنديروها في البرمة ديالنا، ومن بعد كنرميو عليها، نخليوها حتى تسخن، وكنديروا عليها اللحم باش يتشوك لينا. بعد ما تشوكا ليا اللحم غادي نحيدو وغادي ندير البصل، غادي ندير البصله، درت البصله باش تشحر ليا واحد شي شوية. دابا غادي نرد هذاك اللحم. غادي ندير التوابل. انا التوابل اللي درت هذا هو درتها على حسب القياس اللي غادي نخدم به. غادي نخلي داك القرفه حتى من بعد. غادي ندير الكركم، غادي ندير السمن والملح، غادي نخلط مزيان باش هاد التوابل هادي كلها تمشي ليا في اللحم وتمشي ليا مع البصل. صافي ومن بعد غادي نضيف الطماطم اللي طحنا ونخليهم يتشحروا مزيان. هاد